سلام، مرحبا بكم. نرحب كامل المشتركات جدد اللي انضموا للقناة، نقول لهم مرحبا بكم. ان شاء الله تعجبكم القناة وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اليوم جيتكم بواحد les quiches روعه. هادو les quiches ب une pâte شابه هشيشه كيما الكاطو و une farce اكثر من رائعة، ماشي مكلفة بزاف. هنايا la farce تاعي درت فيها شوية سلق اللي كنت قطعته وبخرته، واحد شوية سلق، شوية جزر ربيته، فلفل احمر، زوج حبات فلفل احمر، نصف الصدر تاع دجاج، حبه بصله، زوج فصوص ثوم والزيت. pour les épices درت الفلفل الاحمر، الكوري، الكركم، درت الفلفل الاسود والزنجبيل والملح. هنايا جينا la pâte. la pâte درت فيها 200 غرام نتاع الزبدة، وزنت 200 غرام تاع الزبدة، ولا حبيتو 250 غرام نحيو منها واحد المغرف ونص à peu près ولا زوج مغارف ماشي معمرين بزاف كبار باش تجيكم 200 غرام. ضفت لها حبه بيض متوسطه الحجم. وهنايا la farine راني مغربلتها وكل شيء، درت 400 غرام، قرصة ملح وشوية خمارة، قريصه خمارة، واحد نص مغرف صغيرة. نبسس le tout، نبسو la farine مع هذيك الزبدة تاعنا مع البيضة، كلشي ندخلو كلشي في بعضياته. والزيت خياتي ما تكتروش بزاف، ديروا زوج مغارف ولا même pas، ولا ديروا غير مغرف على خاطر تجيكم مبسه بزاف وتجيكم هشيشه la pâte. voilà، وهنايا ندخلو كل شيء مع بعض. تحسوا la pâte ça y est بدات تنشد لكم، بدات تنعجن لكم. كي تجيو تزيدوا الماء زيدوا غير بالمغرف على خاطر تنغلبوا وتغلبكم la pâte. voilà، هنايا غير رشه دوك نديرها تاع الماء تنطم لي la pâte complètement ونتحصل على une pâte vraiment طرية. شوفوا شحال زدت، ما والو، c'est presque rien، بالك زوج مغارف même pas كبار. وهنايا راني نطم فيها كما شفتوا غير باليدي بالاصابع هكا نطمها ونتحصلوا على une pâte شابه شابه comme une pâte brisée. هي شفتوا la pâte تجي طرية بزاف بزاف. هنايا c'est bon، هذه هي تجي كما entre pâte brisée et pâte sablée. voilà، واسم هي مالحة و salée. هذه هي la pâte. هنايا نحطها بجيه ونجيب les moules تاعي اللي يروحوا للفرن. هادو les moules اللي يزول هذاك التحتاني تاعهم يطلع، ما ندهنهم ما والو vu que la pâte راه فيها الزبدة وراه فيها الزيت. ونجيب البلاستيك تاعي الاسطوري تاع الديول اللي راكو والفتوني به، اللي ما نرميهمش، متعدد الاستعمالات. وهنايا نبدي نفورمي. انا الطريقة تاعي نورق بهذاك البلاستيك تانيك، toujours هذا البلاستيك نستعين به باش ما تلصق لي la pâte، parce que راه طرية، ما تقعد تلصق لي لا في الوراق لا والو. directement ندير عليها ال sachet هذاك ونحطها هنايا. ما ديروهاش خشينه بزاف، ديروها رقيقه لا خاطر فيها شوية تاع la levure. voilà، وهنا نحطها في les moules تاعي كما راكم تشوفوا، حاجة سهلة مهله، توجدوهم بالخف، voilà ساهلين. هنايا ça y est نعاود نزيد الزوجة هنا غير باش نوري لكم، ندير معكم واحد الزوج ولا ثلاثة باش ما نطولش عليكم في الفيديو، خاطر عاود كاين la farce، عاود كاين المونتاج، هذيك هي كاين اللي ما عندهمش الانترنت مليح ولا. voilà، هذه الزوجة نكمل كل شيء ونعاود نولي معاكم ونثقبهم هكذا ب la fourchette هنا قبل ما نونفورنيهم. pour la cuisson درتهم قبل 10 minutes، 10 minutes باش ينشفوا لي شوية، يطيبوا لي نص طياب، باش من بعد نزيد عليهم la farce تاعي ونعاود نديرهم لمدة 30 دقيقة على 180 درجه، وكل وحده والفرن تاعها. انا طابولي 180 درجه نتوما و30 دقيقة، نتوما عاود شوفوا، خاطر des fois ال four ما يطيبش مليح من تحت، ça dépend. هنايا عندي la farce تاعي وجبت la crème fraîche وراني ن essayer ندير la crème fraîche ونزيد la farce باش نتحصل على القوام اللي راني حابته. خصني نخليه شوية juteux وزدت لها حبه تاع البيض. تحبوا تزيدوا تانيك ال fromage cheddar ولا fromage portion، هي هكا راها بنينه، بصح الا زدتوا لها الفرماج تولي لكم بنينه اكثر واكثر. هنا راني نضيف في la farce تاعي باش نتحصل على القوام. ولا بقات لكم شوية تاع la farce البنات راها تقدروا ديروا بها بزاف صوالح، ديروا بها كسره محشيه، ديروا بها des soufflés. وهنايا زدت الفرماج كما اللي قلت لكم. قصيت des petits morceaux هكا وزدت شيدر دخلته لداخل، لا خاطر النوعية تاع الشيدر ما راهاش مليحة بزاف باش ما يبسليش هكذا، باش يذوب لي بدون ما يبسلي. Voilà، راني نعمر هادو les quiches تاوعي. والبنات الا وصلتوا لهنا ما تنساونيش وما تبخلونيش بال j'aime، راكو تحقريني في les j'aime. ال j'aime هو ما يدير والو sauf que يعاون la vidéo باش تطلع شوية. هذا ما كان. Les j'aime كي راهم عندي ناقصين، les vidéos ما راهمش يطلعوا بزاف، وراكو تشوفوا اليوتيوب ماشي ساهل، les vidéos يتعبوا، نقعد فيهم بزاف، عاود ال montage c'est pas facile. هنايا هادو هما les quiches تاوعي قبل ما ن enfourner هم. هنايا la pâte راها demi-cuisson، نعاود ندخلهم في ال four كما شفتوا هنايا في ال four 180 درجه. Voilà، هنا عطيتهم 22 minutes، بصح عاود زدت لهم شوية خاطر كان خاصهم الطياب. Voilà، هنايا c'est bon، شوفوا كيفاش راهم عندي طريين extraordinaires، جاو بنان بزاف وطريين. شوفوا كيفاش. نتمنى تعجبكم الوصفة خياتي، ما تنساونيش بال j'aime، commentaire شباب ومليح كيفكم. مع السلامة.